هل يمكن أن يكون جيفري إبستين قد أخفى أكثر من مجرد أسرار؟ وهل الصدمة الحقيقية لا تتعلق بما فعله في حياته، بل بما تركه خلفه دون أن ينتبه أحد؟ خلال الساعات الماضية فقط، عادت قضية جيفري إبستين لتتصدر المشهد العالمي من جديد، ليس بسبب وثيقة قديمة ولا شهادة جديدة، بل بسبب صور قيل أنها تكشف جانباً لم يذكر من قبل، جانباً قد يفتح واحداً من أخطر الفصول في هذا الملف المعقد. صور تم تداولها على نطاق واسع عبر منصات التواصل الاجتماعي، يقال إنها تظهر ابنة جيفري إبستين، ابنة قانونية بحسب ما ورد في بعض الوثائق المسربة. ظهرت معه في صورة تعود إلى عام 2018، إلى جانب صورة حديثة يقال إنها للشخص نفسه في الوقت الحالي. هذا الظهور إن صح لا يضيف مجرد تفصيلة جديدة، بل يعيد ترتيب الأسئلة من جذورها. من كان جيفري إبستين فعلاً؟ وما الذي كان يخفيه حتى عن أقرب الدوائر؟ لكن هذا لم يكن كل شيء. مقطع فيديو جديد وصف بأنه مسرب من داخل جزيرة جيفري إبستين انتشر بسرعة هائلة. الفيديو بحسب ما يتم تداوله يظهر غرفاً ذات مظهر مروع، قال ناشروه إنها سجون سرية خصصت لاحتجاج الضحايا، إلى جانب لقطات لأماكن مغلقة وغامضة، وأشكال وصفت بأنها كائنات غريبة أو تصميمات غير مفهومة. إحدى هذه الغرف كما يظهر في الفيديو ذات جدران عارية وإضاءة خافتة، وصفها البعض بأنها غرفة تعذيب، بينما دعا آخرون إلى التريث وعدم الجزم في ظل غياب توثيق رسمي قاطع حتى الآن. وفي خضم هذه التسريبات عاد اسم جديد إلى الواجهة، اسم لم يكن بعيداً عن الأضواء في السابق، لكنه لم يربط بهذا الملف بهذه الطريقة من قبل. إنه ديفيد كوبرفيلد، الساحر العالمي الشهير. اسم كوبرفيلد ورد ضمن ملفات إبستين، وبدأت التساؤلات تطرح حول جزيرته الخاصة ماشاكاي الواقعة في جزر البهاما، والتي قال بعض المتابعين إنها قد تكون بديلاً لجزيرة إبستين أو امتداداً لنمط الحياة المغلق الذي كان يديره. حتى الآن لا توجد أدلة قانونية تربط كوبرفيلد بجرائم، لكن مجرد ورود الاسم أعاد إشعال الجدل حول شبكة العلاقات الواسعة التي أحاطت بإبستين. خلال الأيام الماضية انتشرت صور جديدة يقال إنها تظهر إبستين وهو يشارك في طقوس ماسونية مع عدد من المشاهير حول العالم. الصور المتداولة بكثافة على منصة إكس تظهر إبستين محاطاً بعدد من الفتيات، جميعهن يرتدين أقنعة تغطي وجوههن بالكامل، في مشاهد اعتبرها كثيرون امتداداً لما كان يحدث داخل جزيرته الشهيرة. هذه المشاهد أعادت إلى الأذهان فيلماً سينمائياً شهيراً من بطولة توم كروز، تناول حفلات تنكيرية مغلقة وطقوس غامضة داخل نخبة لا يسمح لأحد بالاقتراب منها. المقارنة بين الفيلم والواقع دفعت البعض للقول إن السينما أحياناً لا تخترع الخيال، بل تعكس عوالم حقيقية تدار في الخفاء. ويزيد الغموض أن مخرج ذلك الفيلم توفي قبل عرض العمل بفترة قصيرة، وهي تفصيلة استغلها البعض لإضافة مزيد من الأسئلة، رغم عدم وجود دليل مباشر يربط بين الأمرين. ننتقل الآن إلى تسريب مختلف تماماً، لكنه لا يقل أهمية. كاميرات مراقبة سرية كشفت لقطات من الحياة اليومية داخل السجن لغيلين ماكسويل، الشريكة الأبرز لإبستين والمتهمة بإدارة وتسهيل شبكة الاستغلال. اللقطات التي قالت تقارير إعلامية إنه جرى التحقق منها عبر Channel 4 News تعود إلى شهر يوليو من عام 2020، وتظهر ماكسويل داخل زنزانتها الخرسانية في مركز احتجاز بروكلين. ظهرت ماكسويل البالغة من العمر 64 عاماً ببدلة السجناء البرتقالية داخل زنزانة بجدران بيضاء وأرضية رمادية متآكلة. في المشاهد نراها تشرب الماء، ترتب سريرها، ثم تستلقي لقراءة كتاب في روتين يومي بارد، بعيد تماماً عن حياة الرفاهية والسفر والنفوذ التي كانت تعيشها سابقاً. اللقطات أظهرت ارتباكاً واضحاً وصعوبة في التأقلم وحالة نفسية قاسية. وبحسب ما تم تداوله فإن وزنها ازداد داخل السجن نتيجة الاكتئاب والعزلة، حيث تقضي معظم وقتها مستلقية داخل مساحة ضيقة بلا خصوصية ولا سيطرة ولا نفوذ. مشاهد وصفها متابعون بأنها صورة صارخة لانهيار عالم كامل، من القصور والطائرات الخاصة إلى زنزانة لا تحتوي إلا على الحد الأدنى من الحياة. وعلى مستوى الردود الفعل العالمية، لم يقتصر الأمر على الجدل السياسي أو الإعلامي فقط. في إسبانيا وإيطاليا
انتشرت عروض ساخرة واحتجاجات فنية بعد تفجر فضائح إبستين، من بينها عرض لفرقة إسبانية ارتدت زي العالم الراحم ستيفن هوكينغ وجابت الشوارع على كراسي متحركة في رسالة احتجاجية اعتبرها البعض صادمة، لكنها تعكس حجم الغضب الشعبي. نعود الآن إلى اللحظات الأخيرة في حياة جيفري إبستين، أو هكذا تقول الرواية الرسمية. في 9 أغسطس عام 2019 كان إبستين داخل مركز الاحتجاز الإصلاحي في منهاتن. بحسب التقارير جلس مع محاميه في ذلك اليوم وكان في حالة معنوية جيدة، بل تحدث بتفاؤل عن إمكانية تحسين وضعه القانوني. في تلك الليلة أجرى مكالمة هاتفية وأبلغ الحراس أنه يتحدث مع والدته. بعدها تم وضعه بمفرده في وحدة الإيواء الخاصة، وكان من المفترض أن يتم تفقده كل 30 دقيقة. لكن ما حدث بعد ذلك يفتح باباً واسعاً للشك. تشير تقارير رسمية إلى أن جولات التفقد لم تتم كما هو مقرر. كاميرات المراقبة لم تظهر دخول أي حارس إلى الطابق الذي كان فيه إبستين بعد 10:20 مساءً. ظل لساعات دون إشراف مباشر. في صباح 10 أغسطس وجد إبستين فاقداً للوعي على أرض زنزانته، وقد لفت ملاءة السرير حول عنقه، وأعلن لاحقاً أن الوفاة كانت نتيجة انتحار. لكن السؤال الذي لا يزال يتردد حتى اليوم: إذا كان متفائلاً بالخروج، فلماذا ينهي حياته؟ نعود مجدداً إلى جزيرته. صور ومقاطع، بعضها حقيقي وبعضها مولد بالذكاء الاصطناعي، حاولت إعادة بناء ما كان يحدث داخل الجزيرة. بعض الصور أظهرت تصاميم معمارية وألواناً قُرنت من قبل البعض بقبة الصخرة، وهو تشابه بصري أثار الجدل دون دليل قاطع. لكن المؤكد بحسب شهادات ووثائق أن الجزيرة كانت مزودة بكاميرات في كل مكان. كل زائر كان يصور إما بشكل مباشر أو عبر كاميرات مخفية، وتحفظ التسجيلات ضمن أرشيف خاص. وهنا نعود إلى النقطة الأخطر: ظهور صور لفتاة قيل إنها ابنة إبستين القانونية، ظهر معها في عام 2018 إلى جانب صورة حديثة يقال إنها لها الآن. حتى اللحظة لا يوجد تأكيد رسمي نهائي، لكن مجرد تداول هذه الصور أعاد طرح سؤال لم يكن مطروحاً من قبل: ماذا كان يخفي جيفري إبستين أيضاً؟ ولماذا لم يظهر هذا الجانب إلى الآن؟ في النهاية لا نؤكد ولا ننفي، نحن نعرض ما يتم تداوله، نحلله بهدوء ونضعه في سياقه، ونترك الحكم لكم. ملف جيفري إبستين كما يبدو لم يغلق بعد، وربما لن يغلق أبداً.